Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic كما العادة une sélection de les matchs l'analyse ديالهم les meilleurs pronostics فيهم و الكمال على الله. دونك في هاد لا فيديو غادي نعطيكم l'analyse ديال 7 ماتش 2 ماتش غادي نعطيكم فيه غير مون افي هما ديال فوندردي و 5 ماتش ديال سامدي غنعطيكم فيهم l'analyse بلوس لي pronostics اللي جايين مع هاد لي ماتش هادو. كملوا لا فيديو حتى الاخر، سمعوا مزيان لاناليز، بغيتو تربحوا ديروا لي بون شوا، ديروا حتى نتوما اون بتيت اناليز من جهتكم وان شاء الله يكون خير. دونك نبداو بمون افي سور لي دو ماتش ديال فوندردي. اختاريت كوم ماتش ليسبيرونس كونتر الزمالك كوم بروميير ماتش. هذا سيت ان ماتش روتور ديال الكارت فينال ديال الشامبيونز ليغ. فلالي كانوا سالو 3-1 اون فافور ديال الزمالك، دونك ليسبيرونس خسرات 3-1. قبل منها كان ان اوتر فاس ا فاس في سوبر كوب دافريك خسرات التشارجي 3-1. دونك دو ماتش سوكسيسيف ميم با ان موا خسرات فيهم الزمالك كونتر خسرات فيهم التشارجي كونتر الزمالك 3-1. كما قلت في واحد لا فيديو شحال هادي، الزمالك هي العقدة ديال ليسبيرونس و صان في كو زعما غير ما كتزيد تبان هاد العقدة هادي. ولكن نهار الجمعة ادوميسيل ليسبيرونس محلفين بزاف في الزمالك، محلفين بزاف في مصريين، سورتو ابخي العقوبة اللي تعطاتهم من طرف الكاف. وقفوا ليهم لونترينور ادجوان الشمام، المهم وقفوا لهم بزاف ديال لي جوار وعطاوهم عقوبة. ادوميسيل جو لي فوا با بيردر هاد لو ماتش هذا. لاكوت طاحت بزاف، كانت البادية لاكوت 2-10، يعني كانت الدرونوبيت ديالها فيها شي 1.45، كانت الدوبل شونس شي 1.40. دابا لاكوت طاحت بزاف ولات 1.45. بون بالنسبة لي انا جو دون لافونتاج ليسبيرونس، ولكن كيبقى ان ماتش ديفيسيل. ليسبيرونس قد دير لا سوربريز في هاد لو ماتش هذا، دونك مون افي على هاد لو ماتش هذا. دوزيام ماتش اللي هو اولمبيك مارسي كونتر اميا، ماتش ديال ليغ 1. بيان سور مارسي هي الدوزيام كلاسمون، الفرق بينها وبين بي اس جي 13 بوان، والفرق بينها وبين التروازيام 8 بوان. مارسي اخر ماتش ديالها او دوميسيل كانت خسرات كونتر نونت، خسرات ب 3-1. الماتش اللي موراه ربحو بيان سور. هاد لو ماتش هذا عندهم اميان اللي ناقصين بزاف، هما لافون ديرنيير كلاسمون. مارسي واحد لا موتيفاسيون دو بلوس تزادت لهم هي طوفان رجع من البليسور. كاملين كنعرفو طوفان كان هو البيليي ديال ليكيب. دونك هاد لو ماتش هذا لوجيكمون مارسي غادا تربح. بون دابا ندوزو لي 5 برونوستيك و لي 5 شوا اللي اختاريت ليكم بوغ سامدي. نبداو بروميير ماتش هو ديال ليفربول كونتر بورنموث. ليفربول بيان سور كنا شفنا لا سيزون ديالها كي كانت، ولكن مؤخرا سو سي 4 ديرنيير ماتش خسرت 3. الفرقة اللي كانت عمرها ما خسراتش في العام كامل، دابا خسرات 3 ماتش سور سي 4 ديرنيير ماتش. خسرات كونتر الاتليتيكو مدريد في الشامبيونز ليغ، خسرات في البريمير ليغ السنه اللي فاتت كونتر واتفورد، ووسط السمانه خسرات كونتر تشيلسي في الاف ا كاب وتقصات. بيان سور هاد لو ماتش هذا ا دوميسيل، واخا عندهم ان ماتش دو الشامبيونز ليغ وسط لا سمان، ولكن جو لي فوا با بيردر و جو لي فوا ماركي مينيموم واحد 2 بوت. دونك ليفربول اوفر 1.5 بوت، كوتي ا 1.40 جو بونس زوينة ولوجيك بزاف. واخا لا بروميير بلاص ديجا دينها، بريمير ليغ تقريبا ديجا دينها، ديجا تكاليفاو الشامبيونز ليغ، ولكن باش يطلعوا لمورا اللعابة و باش يمشيو للشامبيونز ليغ مرتاحين لوجيكمون خاصهم يربحوا كونتر اون ايكيب ديال بورنموث اللي مكلاسي مع الثلاثه الاخرين واللي ناقصين بزاف. دونك ندوزو لدوزيام ماتش، ندوزو لو ماتش ديال بيرلي كونتر توتنهام. تا هو سي ان ماتش بالنسبه لتوتنهام. كوم جي دي هاد لو ماتش بالنسبه لتوتنهام وبالنسبه لمورينيو سي ان ماتش تري امبورطون. علاش؟ توتنهام ريست سور 4 ماتش 4 ديفيت، زعما 4 ديفيت سور سي 4 ديرنيير ماتش.
خسرات كونتر توتنهام كونتر ليبزيغ في تشامبيونز ليغ، خسرات كونتر تشيلسي والوولز في البريمير ليغ، ووصل سمان تقطعت من الاف ا كاب كونتر نورويتش ا دوميسيل. هاد لو ماتش هذا كونتر اون ايكيب ديال بيرلي لي اون ايكيب موين فواغ تقريبا عندهم لو ميم نيفو كو ديال توتنهام، جو لي فوا با بيرد هاد لو ماتش هذا. جو بونس سورتو بور لو دوبل شانس ديال توتنهام يقدو ما يربحوش ولكن ما غيخسروش، لوجيكمون ما غيخسروش سانكيام ماتش سكسيسيف سورتو كمتبوعين لا تشامبيونز ليغ حتى هما. بيان سور توتنهام ما كاينش هاري كين، ما كاينش سيسوكو، وما كاينش سون، ويقد ما يكونش حتى اوغو لوريس. دونك عارف بلي عندهم بزاف ديال لي بليسي، بزاف ديال لي زابسون، ولكن دوبل شانس il est très logique و سورتو لا كوت ديالو على انتريسونت كوت 1.45. ندوزو تروازيام ماتش ديال هيرينفن كونتر اجاكس امستردام، ماتش ديال الشامبيون هولندي. l'Ajax reste sur deux défaites successives ou sur ces 5 derniers matchs خسرات 4 د لي ماتش. دونك غادي تجيكم بيزار انني اختاريت تقريبا كاع لي زيكيب اللي سون اون كريز، ولكن ما هذا هو اللعب. دونك لاجاكس خسرات في لاكوب وتقصات، خسرات كونتر في الايريديفيزي الماتش الاخر كونتر لازيد الكمار. دونك البلاصه ديالها بروميير بلاص ولات ملعوبه بزاف، سورتو كو لازيد الكمار ولا عندها نفس لي بوين مع لاجاكس. هاد لو ماتش هذا كونتر هيرينفن كي اون ايكيب دو ميليو طابلو كلاسي ديزيام موين، ا دوميسيل واعرين هيرينفن، ولكن جو فوا بيان لاجاكس ماركي مينيموم دو بوت في هاد لو ماتش هذا. لا كوت الي 1.40. ندوزو لو كاتريام ماتش. دونك لو كاتريام ماتش il oppose le Barça contre Real Sociedad, un match très difficile. très difficile. علاش؟ حيت ريال سوسيداد اللي اون توب فورم. البارسا يلا خسروا كونتر ريال مدريد في الكلاسيكو اخر ماتش ديالهم، دونك ريال مدريد عاوتاني رجعت للبروميير بلاص. البارسا هاد لو ماتش هذا خاصها تلعب على البروميير بلاص اون باراليل عندها ان ماتش ديال تشامبيونز ليغ. دونك ريال سوسيداد يقدروا يخلقوا لهم بزاف ديال لي سوسي، سورتو كو قلت ريال سوسيداد واعرين بزاف، ils sont en forme, ils sont classés 6e du classement. هاد لو ماتش لوجيكمون البارسا تربح ان ريزولتا فينال لوجيك و تري لوجيك ديال البارسا، ولكن كما شفنا دانييرمون لي سوربريز ما عرفتش يقد يسالي التعادل. لي دو زيكيب لوجيكمون يقدروا يماركيو، سورتو سوسيداد تقد تماركي حتى هي. بون هاد لو ماتش هذا فوالا عطيتكم ما بشيت فيزيون وشوفوا نتوما شنو عجبكم فيه. ندوزو لو 5e اي دانيير ماتش ديال ستراسبورغ كونتر بي اس جي. كيف ما شفتوا راه بقيت غادي طالع بديت غادي من لي برونوستيك بلوز او موان فيابل لي برونوستيك لي بلو ديفيسيل. دونك هاد لو ديرنيير ماتش اونتر ستراسبورغ اي لو بي اس جي سيت ان ماتش ماشي équilibré. Bien sûr, Strasbourg, classé 10e, elle reste sur 3 matchs sans victoire في la Ligue 1. PSG, première du classement, يلا ربحوا l'Olympique Lyonnais ب5-1 في لاكوب وقصاهم، دونك دازو الفينال د لاكوب. حاجة واحدة بالنسبة لبي اس جي، افون شاك ماتش ديال الشامبيونز ليغ تي اونكيسيو بزاف ولا تيخسروا في هاد الماتش هذا. دونك بي اس جي عندهم ان ماتش كونتر دورتموند، ماتش روتور كونتر دورتموند وسط لا سمان، يقدر يرتاح لونترينور، يقدر يرتاح لا ماجوريتي لي جوور، يقدر يدخل المهم ما غاديش يدخل بليكيب تيب لوجيكمون. و ستراسبورغ ا دوميسيل ils sont capables de marquer. donc PSG no clean sheet, elle me paraît très logique. Cote ديال 1.53, une cote très intéressante, surtout que Strasbourg elle reste sur 3 matchs sans victoire ou 2 matchs sans marquer un but. يعني هاد لو ماتش هذا يقدروا يماركيو، ils sont capables de le faire حيت انا متبع ستراسبورغ مزيان، عارف لاطاك ديالهم كي دايره، عارف لو جو ديالهم تيلعبوا ان جو اوفونسيف. دونك البي اس جي يبقاو يفكروا بزاف في الماتش ديال دورتموند، ما غاديش يعطيو افون، ما يعطيوش زعما ما يكونوش افون، ما يعطيوش الماكسيموم ديالهم، يقدر يمارك عليهم ان بوت تري لوجيك. دونك
PSG نو كلين شيت كوت 1.53. بون فوالا، محاولش ما نطولش لا فيديو بزاف، محاولش ما نطولش الاناليز بزاف، عطيتكم اون اناليز بريف، عطيتكم تقريبا لاصق. كاينين 3 زوط ماتش ولكن هادوك جو بريفير لي غاردي بور موا ميم ديال لا تشامبيونز ليغ افريكان، غنخرج منهم دي تيكي بور لو في اي بي. جيسبر ان هاد لي ماتش اللي عطيتكم ان لا ماجوريتي ديالهم يدخلوا. جيسبر انكم غديروا لي بون شوا، جيسبر انكم غادي تربحوا. اما العاده بون كوراج، بون شونس، ما كنعلموش الغيب، كنعطيكم اون اناليز تسمعوها، عاودوا ديروا اون اناليز نتوما جيتكم وديروا لي بون شوا، اختاروا اللي يعجبكم. كما العاده ما تنساوش تابونو عندنا في انستغرام زيد فاكتوري، ما تنساوش تصيفطونا اون انفيتاسيون سور فيسبوك زيد. اللي بغى يدخل معنا لو جروب في اي بي يصيفط لي ان ميساج سور انستغرام ولا ان ميساج سور نوتر بواط جيميل. لادريس جيميل ديالنا هي factory.z@gmail.com. وما تنساوش ان ماكسيموم دو لايك بور لي زونكوراجمون بور لا موتيفاسيون لا فامي. جيسبر اننا غادي نسمعوا الكلمه الشهيره ديالنا.